انا ما كرهتش ال client اللي يجي نصاوب له شي حاجه ما يرجعش عندي حتى دوز اقل مده عام. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم اعزائي المشاهدين في فيديو جديد. كما وعدتكم غادي نبقى نتطرق للمشاكل والطرائف والغرائب اللي كيوقعوا في الكراج وفي هذه الحرفة هذه. اكره حاجة اخوان ديالي اللي كتوقع لي في الكراج هي ملي كيولي واحد ال client كيجي على واحد المشكل وكيمشي، وفي مده قصيرة كيرجع على مشكل اخر، ومن بعد مده قصيرة يعني كيبقى ماشي في واحد الفترة وجيزة. اللي خاص يعرفوا هاد الاخوان بان ال pièces ديال السيارة، بان السيارة فيها ال pièces، وال pièces عندهم واحد العمر افتراضي، يعني خصنا نكونوا مقتنعين بان راه لا فتنا واحد 200,000 كيلومتر راه غادي يبدا يخرج لنا l'embrayage، غادي يبدا يخرج لنا la chaîne de distribution خصها تبدل، البومبا ديال الماء غادي يخرجوا، الفرانات خصهم يتبدلوا، الرويد خصهم يتبدلوا، غادي يولي خصنا les amortisseurs يتبدلوا، يقدر qualification ما تخدمش، clima تولي تفاي، يولي الصداع تقرقي في silentblocs. يعني تقدر تبقى كتوقع هاد الحالة هادي، كتوقع هي قليله ولكن كتوقع. والصراحة يعني هي مزيانه الكراج كيخدم، ولكن كتحرقني انا بالنسبة شخصيا، كيحرقني ما كيعجبنيش الحال، لان كندير بلاصتي في هذيك في بلاصة هذاك السيد اللي كيولي في ظرف سنة واحدة كيجي للكراج 5 6 المرات وكيخسر فلوس، لان كيتجمعوا كاع الاعطاب كيتجمعوا في واحد الفترة وجيزة. يعني خصني كما قلت لكم يعني راه هي عادية، لان ال pièces راه ماشي pas toda la vida، ماشي الحياة كلها غادي يبقى خدام pièces، راه غادي، ولكن في واحد ال kilométrage كيولي هذاك الشيء كيسترسل، كيولي مور بعضياته. لذلك كنشرح هاد الفكرة، كاين الناس اللي كتفهمها وكاين الناس اللي بحال اللي كنحس بهم كيتقرصوا، كيقول لك ويلي جيت دابا على l'embrayage عاوتاني شوية الفرانات عاوتاني الروايد، يعني بحال الكراج هو اللي كيتحمل المسؤولية، هو الكراج مسكين ما كيتحمل المسؤولية لا والو، هي عادي، سنة الميكانيكية هذه، فهمتيني يعني. ولكن كيبقى فيا الحال انا يعني مزيانه لي باش غادي نخدم، واخا مزيانه كل ما كانت الخدمة مزيانه، ولكن كنتقرص وكنحس براسي حتى انا ما مرتاحش، خدام ما مرتاحش. السيد يمشي، انا ما كرهتش ال client اللي يجي نصاوب له شي حاجة ما يرجعش عندي حتى دوز اقل مده عام ما يرجعش عندي، يعني عادي يرجع على حاجة اخرى. بحق ملي يولي سيمانه جوج شهر ويجي عندك وعلى مشكل كبير، كنبقى هادو من الاكراهات ومن الحاجات اللي ما كيعجبونيش وكنحس بهم كيديرونجيوني بزاف، لان كندير بلاصتي بلاصة ال client. الله يكون في العون. الانسان ملي يولي يعني انا قلت لكم في واحد المدة وجيزة كيولي يخسر الفلوس، زيد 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 في دقه واحدة كتهادي. لذلك الاخوان الله يرضي عليكم، هذه عاوتاني واحد التوضيح باش الناس يفهموا بان راه السيارة الا كانت عندك ضربه الوقت راه يجي واحد الوقت غادا تبقى تسترسل في ال défauts. تحياتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.